ولا كيف انا حاول يضرب غادي يضرب غادي سرفك حمل دين امه صحيح صحيح. Hello my friend، hello من برشلونة إلى أين؟ إلى المطار، مطار برشلونة. بعدك عن رحلة طويلة إلى ميلان. علاش؟ خاطر ركبت لي باش نمشي نحضر في match ال retour نتاع ال demi-finale بين الانتر وبرشلونة. وين؟ في جوزيبي ميازا my friend. واحدة من أحلامي أني نحضر غادي. وخنشوخ ولا صرفقنا كرهبة. يلا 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 قد جيت معاه. كمحب للانتر حلم من احلامي اني نحضر في ماتش كيما هكا باي ثمن، ويظل باش نحضر فيه بثمن باهظ جدا. يلا نوصلوا للمطار، ناخذ transport المترو ونكملوا نحكيو. Sinon my friend، اسف على الاحبال الصوتية ما فماش راني قاعد نعمل في effort هكايا باش الصوت يوصل كيما هو. صوتي ما عادش فيه حاسيلو. الايامات اللي فاتوا كانت راحة مع الاصدقاء، عملنا نهارين في برشلونة ونهارين في ايبيزا. انا رجعت لهنا توا لبرشلونة ومن هنا الى ميلانو. يلا my friend let's go، نمشيو ناخذ المترو بو 5 وروات يزينا مصرف. تفرجوا النطره في برشلونة، تفرجوا هذا شد وينطر فيها. نطروا من الكربة، وقف الكربة على جنب ونقز عليها، بارك عليه حتى يجي الحاكم. هاي يظل يا وجيه الحاكم، هاي وجيه. بعد نص ساعة جاي الحاكم. هو كأنه من دول البلقان هذا حسب ما فهمت السيد. نتفرج مقبلة وندعي في ربي يطلع مش تونسي ولا عربي. Okay. الناس كل دايرة تصور. عندي راي تعبيت الدنيا. عملنا محتوى. هاي يفسر له في الوضعية كيف صار. نحاولوا الموس، هو حب يجبد موس، هو كي غسوروه جبد موس من المكتوب نحاول. هكا وتفضلت الحكاية. شيزو هكا. هيكا وفرقة الحظ هكا فرش كلها تفرتت. حاكم هزو يموتوا على الفرجة، يموتوا سايبوا خدمهم كلهم جاوا يتفرجوا هكا وهزوا الحاكم ومشي. هذا في طريق المترو يعني عرضني وقفت نتفرج، ضربت نص ساعة بحذاهم حتى جا الحاكم. نتفرج برشلونة في النطرة وفي السرقة، ربي يعفو اللطف وبر. قد ما تنتبه وقد ما تقول راني ماضي ما تلقى شكون أقوى مني، خاطر راهو النطرة والسرقة باش تعرفوا أنت تنتبه 24 ساعة. في seconde، في seconde تتسرق. هاي وصلت للمطار terminal 1، terminal 1. يلا افتح الباب. لا وصلت بكري انا قبل 3 سوايع. مطار ما نفدلكش، انا ديما نحب بكري. هاي هذا ال lounge نتاع برشلونة. C'est bon تعشينا ركحنا الامور، تو نقصدو نشوفو ال gate نتاعنا. انا كي نراها في ال tableau last call نمشي. النداء الاخير، نخرج قطرها على الاخر ونخرج. منين الخرجة؟ برا انا خرجة. هذايا الطيارة الأولانية راهي، خاطر باش نعملوا رحلة طويلة، رانا باش نعملوا برشلونة روما، بعديك روما ميلان. بال lounge شادين الصف على ال lounge. vue غادي lounge كبير كبير بالكدا. قلت لكم عاد رسات لي في فماش طيارة directe برشلونة ميلان، وانا اخر وقت قصصها، ماني ما قصصها البارح الطيارة وماشي اليوم. والمشكلة شنيا؟ علاش ما فماش؟ انا déjà في برشلونه، خاطر اكبر مشكلة لينا départ من برشلونه. اش معناه؟ جمهور برشلونة كل نفس التخمام، كله ماشي لميلانو، فماش تساكر. معناه قيد تسكره بالسيف خلي عزيز سكيت من غير ما نقول لكم قداش خممت في البيوس، اما البيوس ما تخلطنيش، متعبة برشا ورحله طويله، بيوس 14 ساعة ولا اكثر. نمشي لمارسي ونعاود نبدل بيوس اخرى وتتعدى على نيس وتدخل من غادي، حاسيلو رحله الشتاء والصيف. donc خذينا vol، لما حتى ال vol الحقيقة متعب، برشلونة ميلانو، برشلونة روما، وروما باش نعملوا escale 6 سوايع، بعديك ناخذوا vol واحد اخرى الميلانو. وقتاش نخلطوا؟ 7 صباحا. 7 صباحا اخيب وقت نتاع وصول، خذوها قاعدة من عندي انا هذه. علاش؟ كي توصل انت 7، قول ساعة من زمان باش خرجت ولا خذيت transport ك ولا ساعة ونص، باش توصل 9 متاع الصباح مثال ال centre، تبقى مطيش، خاطر ال check-in نتاع ال hostel ولا l'hôtel وقتاش؟ يا ما ساعتين يا ما 3. هذا اللي عندي ال check-in نتاعو ما ساعتين، معناها فما 5 سوايع في المسيب هكاك. donc نمشيو نطيشو دبشنا في ال hostel ونخرجوا ونرجعوا له ساعتين، نعملوا check-in، ندوشوا ونبدلوا ونعاودوا نخرجوا. يوم كبير، يوم كبير، اما على خاطر الانتر كل شيء هون ونمشيو بذكريات. انا راني محب للانتر. تقول لي شو تحب في اوروبا؟ نحب الانتر، الانتر نتاع قبل مش تو، كافيرون وكامبياس وسامويل في l'axe، وستانكوفيتش يبدا يسرفك، كوردوبا موغاردي تولدو جول، فهمتني، هيرمان كريسبو بكراس، هادي اكثر سفاح نتاع ريوس، ادريانو شترتق، فهمتني. يا حاسر على الجمعية ذيك، فيرون إيه اسمه يا اخي، ايش اسمه خويا، تاريخ تاريخ تاريخ. كامبياس وزاد يا ودي، اسمع، génération هذيك اقوى ما فما. شيخنا في ال Play 2 بها. bon نعرفش خلطتوا على ال Play 2 ولا انتم ال Play 1 وال Play 2. Play 1 99، روبرتو كارلوس من ال centre برازيلي، شو فما بونتوات من ال centre 99، فيفا 99 Play 1. اي نعرفش هذا، ماناش فرد جيل نحن. bref، هيا بر توا عندنا مارتينيز بونت، يا ربي يا ربي نخرجوا ب score باهي، رغم اللي انا مانيش متفائل. شو نقول لكم انتو؟ مانيش متفائل معناها بالترشح للنهائي، ما صعيبة الحكايه، رغم ال score نتاع l'aller باهي، اما برشلونة خويا تجي تلعب خارج ال casa نتاعها، خارج la casa، خارج الديار، خويا سفاحه. يلا، where is my gate؟ My friend، welcome to ميلان. انا وصلت لميلان، تعب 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 لين ما عادش بالحق. رقدت شوية في l'escale في روما، وصلت لهنا لميلان، خذيت زوز مترويت شو وصلت للبحث ال hostel اللي ساكن فيه. توا 8:30 تاع الصباح، مازال بكري، باش نشوف بلاصة نرقد فيها في ال hostel. Sinon باش نخلص نعطيه قداش يحب يعطيني الفرش نتاعي من تو قبل ب6 سوايع. ميت ميت بالتعب، حلو نمشي نرقد. دنيا باردة لهنا ومطر، طقس حسيل وما ما يشجع على شيء. هاي انا خرجت من ال hostel، مشيت لل hostel، معناها قلت له نحب نعمل معناها فماشي فرش disponible اعطيني من توا، معناها مش مشكل خلص لي خلص، seulement نحب نرقد. لا فماش حتى فرش disponible. رسالت لي نكبي هكا فك ال réception تاع ال hostel. الحقيقة تعب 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 على الاخر. هاني خرجت توا، هذا الوقت توا نص نهار، نزلت ما عملتش حتى check-in في ال hostel، ها حطيت دبشي في ال casier فقط وخرجت. خرجت، خلينا نمشيو ناخذ produit، ناخذ حاجة نتاع ال intériste. Sinon انا عرضوني كان جماهير برشلونة حتى توا. ها يبيع في مراول، المراول ايطاليا هذي، فهمتني؟ هاكا مراول ميلان وغادي ميلان والانتر. يلا برا نهبطوا نعملوا جولتنا في ميلان، وانا اول first time في ميلان راني، معناها نعملوا مش يكون كان vlog على الماتش، نعملوا دورة في ميلان، نشوفوا ناكلوا حاجة ميلانيزا، اكيد الاكل لازم موجود لهنا. Et voilà، اما اول حاجة ناخذوا مريول، ناخذوا capuche، cache-col، ناخذوا اي حكاية كي تاع جمعية. يلا لوتارو، هما qualité خايبة برشا هذي، عطينا حاجة متوسطة. باكستاني هذيك. حطوا كل lunettes خاطر العينين طيب زبدة العينين. هاي وصلنا البلاصة à pied مشيت رغم اللي تعب، اما نص ساعة à pied من ال hostel نتاعي لهوني. وين وصلنا؟ وهنا تعرف روحك انت في ميلان. هاكا الكومو، هذيك الكومو من غادي، وذاك l'Arc de Triomphe الايطالياني same كيما مريول الجمعية كيما فما منه ذاك في باريس، وفما منه زاد في برشلونة l'Arc de Triomphe. وصلنا لهنا، هاي الاجواء. انا في ميلان وهاي arrive. تو انا حسيت روحي وصلت لميلان، تو وصلت لميلان. تاكسيات من هنا، ال military خارج الاجواء. انا عندي مهمة زيني ناخذ كما قلت لكم مريول ولا capuche، اكثرية capuche تاع الانتر خاطر الدنيا باردة. خارج الناس الكل تاخذ في صور هوني. هاكا عملت بكم دورة لهنا في قلب ميلان تابع ال vlog هذي. ايش رايكم my friend؟ بداو مريول الانتر راه فيهم، خاطر من قبيل راه كان في مريول برشلونة، حسيتهم اكثر من تفرج cache-col برشلونة دار فيهم اكثر منه، هما قصوا اكثر تسكر. خاف لا نلقى روحي في وسطهم. ال bloc نتاعي مش عارف عليه تابع شكون، ما هو يبدا فما اختلاط هما بيناتهم الجماهير يعني. تفرج يوم المباراة في ميلان. راهو يبدل هذا من هنا. تابعين شكون اللي عيطوا؟ تفرج الاجواء. ياسر مزيانة، ياسر architecture قوي. تفرج تو تما كي تغزروا برشلونة أكثر. تفرج اللي غالبة أكثر برشلونة، مراول واحد تقول في برشلونة نحن واحنا في ميلان. تفرج الدنيا تفرج. يصوروا في الجماهير. La nostra vida. La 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 la. احنا مازلنا راقدين، جمهور الانتر مازال راقد، صباح مثمول جمهور الانتر ضربين. فرش كلها برشلونة، فرش كلها برشا، جماهير البرشا كل. زوز من الناس انتر بو ولد. خارج الجماهير. هما الانتريستا متركنين، لا ذوما انتريستا. ماشي direction لل store ناخذوا حاجة نتاع الانتر كما قلت لكم. sinon برشا توانسة عرضوني لهنا، my friend ما تخافوش كي تراني لابس ال lunettes، راني ما نصورش، نصور ونقول لكم راه نتاعنا انتوما، راه خاطر عرفت كلها تقول لي تحس هكا ال lunettes كلها كبستهم. No my friend عادي، لا نلبسها عادي، كي نسحقوها وقتها نكتيفيو. Don't worry my friend، take it easy. يلا. بارك الله ولا برشا توانسة لهنا جايين partout من بلايص الكل. فما اللي supportيو برشلونه، فما ال interista. يلا normalement وصلنا لل store نحنا، ان شاء الله نلقاو حاجة باهيه ومش معبي برشا، حاجة كي تواهر كيما رول بوك. هاي ذا اللي خايف منه بال line، شدينا الصف الدخول باش نتعطل نولي كي. برا نشدو الصف شو نعملو؟ وين ترى مازال يدور هكا الصف هو. شوفوا نلقاو شي تونسي شاد الصف نلصقوا معاه ولا حاجة، كان ماشي تونسي يسلم عليا ولا حاجة نزرفوا معاه. توا حاجتي بيكم ساعة فارغة لداخل هي. ليه هذا الموضوع باش ياخو برشا وقت، باش ياخو برشا وقت الموضوع هذا. باش نستنى obligé تشدوا ال line، تشد الصف تدخل store يوم المباراة هذاك هو. تنشوف ولا مريول موهر، موهر مريول. فما كل capucheات زادا مزيانين، يمكن ناخذ capuche اكثر انا كاين. مريول خويا يرعب، مازلت نخمم راهو. يعني دخلت هاي. شوفوا الاسوام الساعة، فما budget يحكم فينا. انا خويا بناخذ حاجة نتاع ما تفوت 60 اورو لا. انا ريتهم المراول ب 120 اورو، 100 هذا 184 اورو مريول. اما هو باش ينطق المريول. هذوما مراول جدد. زعما نحب على capuche. شوفوا حاجة في 50 60 ولا حتى هذوما كي vesteوات كي ينجحوا. هذه 139 129. لا هذول ماناش نشريو. لا يا شنية تو مشي انا طيحت. Capuche هذايا مزيانة، capuche هذه. شنو المسها تطيح هذا؟ شنو العملة هذه تو؟ Non so se 10 o 15, serve da chiedere. فيها moins 30%. انا ما نضيعش وقت برشا، باش نشوف واحدة M ونزل ونخرج. ما يخلوش على واحدة M. نعملوا طلة أخيرة ونرجعوا لها هذيك. هنا مريول النص، مريول النص ما ينجحش تو، الدنيا باردة. هاي صاي انا سرعة في الانجاز. Capuche هذايا صاي قصتها خذيتها. هاي 47 اورو سوم، هي عاملين عليها 30%. باهي 47 اورو. Produit الفايدة نتاع الجمعية. حاضرين. صحيح شرينا ال capuche، امورنا واضحة. 47 يورو هذا سوم بال 30% راهو، هي 60 واش هكا، وتقعد لنا ذكرى هذيك. ونمشيو توا نعملوا وحده ristretto my friend، قهيوه توا اهم من كل شيء، و double shot. هاي خلينا نشوفوا قهيوه لهنا نركشوا فيها. ما مشناها كان توانسة يا ولدي، ما مشناها كان توانسة. مشنعينها ديما، مشنعينها لهنا والله my friend. هيا my friend، hostel. اللي ما عندوش فكرة على ال hostel، واش معناها hostel؟ كيما انت ماخذ، ديما نقول انت راك ماكش ماخذ بيت، راك ماخذ فرش في وسط بيت. مثال هذا فيه 6 فروشات، فرش 2 3 4 5 6. استغليت الفرصة مادامني وحدي معناها باش نجمت نصور لكم. ديما ال coffre تراهو تقول انت وين تحط دبشك، راهو عندك ال coffre نتاعك تسكرو بالكادنا، ما يمسلك حد دبشك. وهذه تواليت. كنت ندوش لما حالا. ها هو ال coffre ويت، تحط فيهم دبشك بالكادنا، ما يمسلك حتى حد. Et voilà. قولوا لي صح الدوش. هذا الليلة نتاعو بقداش؟ ب50 يورو. انت في بالك hostel معناها ب5 دولارات، هذاك في اسيا. لهنا ال hostel 50 يورو. Bon، il faut dire اللي انا خذيته قبل بليلتين هذا، donc يمكن اخر فرش نلقاه هذا. Et voilà، كيما تنجم تلقاو بيت راهي بو 10، بو 8، بو 16، انت وكيفاش. هاك فرش مرتاح مريقل، عندك ضوك، بريزاتك، دنيتك. انا تك تك دخلت باش نبدل ونخرج نلبسو مريول الجماعي. C'est bon، لبسنا ال capuche، عملت دوش، رجعت فيا الروح شوية وخرجنا. يلا بينا my friend، نبداو توا بالحق ال vlog نتاعنا. وما زلت جيعان، عملت slice نتاع بيتزا ما باقي ولا على السريع، فماش وقت جملة. Vlog تحسوه سريع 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 سريع. وصلنا لهنا تك تك، درنا شينا المريول، دوشنا، خرجنا، بعديك زاد تنقيزه نمشيو للستاد. بالطبيعة نمشيو بكري لجوزيبي ميازا، نمشيو بكري باش نحضروا على الاجواء خارج الملعب. مبي مبي الدنيا وجمهور برشلونة برشا برشا جمهور، خاف لا ندخل استاد نلقاه احمر استاد فارش كلها نساء ورجال. هذه الحاجة اللي مش عجبتني انا برشا، خاطر نحنا في ميلانو، نحب نحس لنا في ميلانو. هاي circulation من هنا نجيبو منا فرج برشلونة، كلها برشلونة. انا راهو اللي فما نقولوا الله غالب، ها مغلبية لهنا. ورجعنا للبلازا هذيك لهنا. تو مازال شانعة شوية لهنا، نكملوا نحضروا عشان على هنا، ايه بعديك ننطلقوا الى الملعب. Vlog قوي ويكون اقوى كان ترشحت الانتر. للامانة رغم مانيش متفائل، يعني نقول لكم قبل الماتش مانيش متفائل، ان شاء الله نربحوا. اما انا نقول لكم حاجة، كان ربحنا see you في ميونخ في ال finale، كان تعديت الانتر نتقابلوا في النهائي يوم 31 ماي. My friend، بيتزا مارغريتا with burrata، بيتزا اصلية طليانيه ذي with my friend. Hello my friend. Hello. Hello. Milanese. Torinese. هذه صديقة الطفولة، خلينا بعضنا في ال collège وحملنا ال collège. ايه في ال collège. بعثتني كبرنا ولينا ناكلوا في البيتزا في ميلانو. احنا صغار توا احنا كبار. صحيح. قالت لي اسمعني، انا كملت الخدمة، قالت لي برا باش نعملوا فطاير مع بعضنا بيتزا. والله adresse قوية. اي باش تبرد. Yes. بيتزا مغرية my friend. هاي جماهير الانتر. بعد البيتزا وحيد جيلاتو. انا عادي راه ملي تكون حلقة برا حلقة شنو ملي تكون حلقة نتاع vlog نتاع ماتش كورة تولي حلقة اكل عادي. Pistache وتيراميسو، واو. ولا بنين. يا جماهير في محطة المترو. هاي الذهاب إلى الملعب. يلا بديت تسمع. وصلنا للاستاد. اي سان سيرو المحطة، استاديو سان سيرو الاسم القديم. مترو يهبط في استاد هيك، حس كسر في راسك فاش باش نمشي، و parking وكراهب ودنيا مبلعة وكيران وبراكاجات تنقيد تلقى روحك في كلها ماشية للاستاد. وصلنا، انا محصورين في ال station، مضطر تجبد. راهم يبيعوا في اصحاب appareil، اصحاب appareil وهكا ال imperméable ال bâche اللي تلبس. والله ما عنديش كاش فوقي، راني خذيتها. ولا وحله لهنا، مضطر تجبد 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 على الاخر، ان شاء الله تكف. خاطر الحقيقة الاجواء تبدا ممتعة وفوضى كي تبدا طقس باهي، مش كلها تخرج تشنع على البر. رغم الامطار خرجت. هاي الاجواء خارج الملعب، هاي الجماهير بدات تتجمع، بيعوا في المراوي المغادي. عندك لهنا street food، بالله بالله شو محلاها، تفرج تفرج الملعب من هنا، وعندك سوق كامل نتاع street food. عباد تاكل حاجة تشرب حاجة، ولا اجواء هايلة. ولا فرجوا تلقى كل شيء، كل شيء موجود. فرج les sandwichs، بيتزا، مالح، حلو. فرج وتقولوا لي شبيك تصور في الماكلة، الماكلة هي الاساس في كل شيء موجود الماكلة. Bon من توا نقول لكم اللي يحب يقارن بين الاجواء نتاع لا بوكا في الارجنتين ولا هنا، لا مجال المقارنة، راه البوكا في مكان اخر. الحقيقة الجمهور والسخانه نتاع الجمهور والروح والفوضى ما تلقاهاش، اجواء شعبية بالحق نتاع استاد وما دارش. لهنا مكثرهم فما ايطاليين وحبايب الانتر، اما برشا كل واحد جاي من بلاد، معناها كل واحد جاي من بلاد، كل واحد جاي من بلاصة. عندك accès انك تقص التذكرة وتجي خاطر بثمن باهظ. نقول لكم على التذكرة قداش قصيتها، نقول لكم من توا قبل ما نخسر، بكشي نخسر، وانا ديما نعطي فيه الخايب ان شاء الله يا ربي شترتق. اللوتارو يحط. للامانة انا كنت مانيش نقول، ما يصيرش نقول لكم، والله قصيتها ب 450 يورو. يمكن عليكم. هلا واهلا، مستير هذه وصلت لهنا والله لنا بالله. داخل ماتش منين جيت؟ ساكن لنا في ميلان. تعيشوني. اسمع يا سيدي ودي everywhere. منين؟ سقانس منين؟ مستير centre والكل هرسيس كل الارضية. اسمع سيدي، هاي good luck my friend، thank you. عايش خويا البيه. خويا قال لي انستو انا وحدي. انا وكاميرا يمكن انسنا بعضنا انا وكاميرا. Bref قلت لكم بيه هذه قصصها تقريبا 1,700,000 تونسية، 1,700,000 تونسية. هو ماهوش السعر نتاعها، لكن انا كيما تعرفوا راهي ظهرت لي قبل بنهارين، دخلت نلقى البيه وما عندكش وقت باش تخمم خاطرها اخر بيه، فهمتني؟ 3 ثواني لازمك تبوكاها لا ياخذها واحد اخر. من الاخر انا نفهمكم الطريقة كيفاش. عباد تشري بيه معناها بسومها العادي اللي هما بالوقت هذوك يشريوها من الاول، يبيعوها الحد يزيدوا في السوم، الحد هذاك يشريها ويعاود يبيعها. اللي بيعها له هو انا، لا انا شاري بيه مشريه على 3 مرات، اما بالاسم نتاعي المفروض امورها واضحة جوابيه، تتاكدوا تو كي ندخلوا. Et voilà، دون اعتبار ال billet اللي شريناها اخر وقت، مع العلم لان ال départ منين؟ من برشلونة. اش معناها départ من برشلونة؟ معناها انا ماشي مع الجماهير تاع برشلونة، donc ما لقيتش تساكر نتاع طيران جملة وحلت، ما لقيتش تساكر. دبرت تسكره بسوم زاده كيف كيف، فهمتني؟ برشلونة روما، وروما ميلانو، هذاك هو اللي لقيتها. بتعرفوا انتم جماهير برشلونة كلها ماشية لميلانو، donc ماكش تلقى تساكر معناها، وانا قبل بنهارين نحب نعمل كل شيء. Et voilà، donc الحقيقة تكلفت لي جاي هذه، اما على خاطركم باش نبارتاجي معاكم vlog من الاجواء من الجمعية اللي نحبها، انتر ميلانو. هو الملعب. اي sorry my friend على الاضاءة، راهو هذاك هو GoPro تحب الضوء، لازم تعطيها برشا ضوء هكا. حتى نعملوا update في الكاميرات. نعمل. Very soon. والله جاتنا الضربة ذي نتاع الماتش ماناش قارين الحساب، معناها فيها برشا مصاريف. استناونا تتصلح الامور نبدلوا الكاميرا. التطور معانا ياخذ وقته راه، بشوية بشوية. نحب نشوف انا التطور، نحبش دف direct انا. تفرجوا الناس الكل تاكل، انا الحمد لله كليتك البيتزا بالبوراتا ولا هايلة، فهمتني؟ انا مش عارف انا porte، انا يظل 9 number 9. انا مع جماهير الانتر راني قص الامور واضحة، داخل مع جماهير الانتر. من ال interista، ها لهنا كلها interista، فما جمهور برشلونه. هاكا قال لك ال gate يحل 6:30، توا قداش الوقت؟ توا 6، نص ساعة أخرى ويحلوا البيبان. الماتش 9 متاع الليل الماتش. لهنا برشا صديقة لهنا، ها كاشكول فيه الانتر وبرشلونة. كاشكول فيه الانتر وبرشلونة، هذايا تلقاها في الحقيقة مش هذيا الكرة بالنسبة لينا. أنا ما نحبش التحابب والتآخي في الكرة، جمعيتك فقط. هذا كله ريق بارد، فماش منه. جماعة واحدة تحب، only one. كاشكولات هذوما محايدين جايين يتفرجوا. كاشكول انتر وميلان، انتر وبرشلونة، باش يقعدوا بين بينين. هذوما مش فاهمين رواحهم، هذوما انثى ولا تكرر، مش فاهمين رواحهم. ماخذين كاشكول هكا وهكا، يرضيو في الزوز، اللي يغنيو يغني معاه. يتفرج الساندويتشات والدنيا والامور ماشية، فهمتني؟ كلها تظهر في الكحول هنا. يدخلوا لداخل كانوا مرجلين، اما ما تراش مشاكل. هاو شنو الفازة هي؟ ما تراش مشاكل. باش يولي محتوى كروي هو. لا حاضروا رواحكم، حاضروا 2025 و 2026 محتوى كروي. عندنا ال Coupe d'Arabe جاية في قطر، see you there. وعندنا ال Coupe d'Afrique في المغرب الشقيق، تلقاوني غادي. وعندنا كأس العالم أمريكا كندا مكسيكو، see you there my friend. محتوى كروي. أنا قاعد نعمل في دورة على استاد، نعمل في جولة، راه مازال بكري مانيش داخل تو. شادين صف على التواليت هذوما. هذا كل صف كامل على التواليت، كلها تحصرت. انا كان نشد الصف من لهنا على نستنى تواليت، انا نسكت خير. هذه هي اجواء ما قبل المباراة، اجواء كان تحبوا تعليق عليها، اجواء تجارية بحتة، فهمتني؟ commerce كلها تبيع كاشكوليت كذا، اجواء وديه حميمية، ما فماش شغب، ما فماش حماس، ما نعرفش. يمكن كان جات partie مثل الانتر وجمعية انجليزية ولا المانية تكون فوضى اكثر، اما نحكيو على demi-finale Champions League تحس العقوليه برشا، نحس برشا اجانب، برشا اجانب بالحق، برشا اجانب، برشا جنسيات من العالم الكل جايين، مش كيما في راجل بوكا معناها في وسط الارجنتينيين، مش نفس الموضوع معناها. هذه هي الاجواء، هاكا صورت لكم منه ومنه. والله تنشوفوا دخول الجوارات نتاع الكيران، خاطر تو قايتهم، فهمتني؟ كان نجمنا نصوروه تنصوروه، كان ما نجمناش ما نجمناش. كلها تبيع، اسمع، كلها تبيع وتشري، كلها تبيع وتشري. انا تعبت من المشي الحقيقة، بنمشي ندخل نضمن على بلاصتي نركش لداخل. انا البي ام تاعي فيها نجم ندخل من ال porte 5 و 6 ولا 9، راني ماشي لل gate number 9. يلا ندخلوا الملعب، رغم مازال بكري اما كاو خلي واحد البلاصة يقعد. تعبت الحق، rythme قوي، rythme قوي وما غير نوم. توا لحظة الحسم، QR code. دخلنا برا ودخلنا، والله ما نكذبش عليكم. كنت مكبوس منها شوية ال billet، قصيتها من site les reviews منهم ما همش واو، فهمتني؟ خفت لا نحصل تحصل في 450 اورو نوقف ال carrière، يعني نوقف كل شيء صحيح ما عادش. هيا انا دخلنا برجلين والامور واضحة، وشاف ال ID والاسم هو بيدو، امور سلسه في لحظة دخلت راه. والله entre الفيديو قبلها اللي عملت لكم قلت لكم باش ندخل وانا هاني لداخل تو، والله 30 secondes يمكن. فما واحد شاف ال ID وشاف التذكرة والباب صحيح، تعديت للثاني فتشني، والثالثة مع الماكينة راس راس خرجت حطيت ال QR code. انا برا مشيت نشوف ال bloc نتاعي، يعني انا في 300 واش في ال troisième étage. قلت لكم يا ودي اخر انا قاصص اخر تذكره، اخر تذكره في الماتش في استاد قاصصها انا الاخرانية last one. هاني خلطت لل 324 انا فوق بكل يا ودي رحله باش توصل. اما الامور واضحة حتى باش تعرف ال site نتاعك. تو انا مثال في 221 صفة numéro 2، ذيك numéro 3، numéro 4 و numéro 21 0221. هاي 221 221 محضرين الدخلة نحن، مونا واضحة عندنا دخل. 221 هذا ال site نتاعي. ما عادش نجم، راني فما 3 4 ايام من غير نوم كيما الناس، يا راقد ساعتين في ال hostel بالواقفه، يا في المطار، يا في الطيارة. كرهت حاجة اسمها طيارة، واوقات الطيارات اللي فاتوا الكل كلها اوقات خايبة، كل نص الليل وما 3 نتاع صباح و6 نتاع صباح. تعذبت اما لاباس. هذا هو forza Inter، هاي forza Inter، نجيبوها بحول الله. شو اللي من هنا هذوما public برشلونة اللي فهمتوا، استنى حسب ما قالوا لي هاهم برشلونة، هاهم ال partie الفوقانية كهو ريت هذيك باش تكون بجمهور برشلونة، ال partie الفوقانية هذيك جمهور برشلونة، الباقي كلها الانتر. راهم تبيعها باش تلقى فيهم جماعة برشلونة زاد اللي ما لقاوش تساكر غاديك خذاو تساكر مع الانتر. كيما اللي قدامي لبس برشلونة. البوس هاي جات تو نتفرج فيها في ال écran ال bus. ولا sorry شباب ولا تعبت. out of service ولا دبوزه ما وراكش out of service. حبيت نصور الاجواء نتاع دخول حافلة الفريق، الله غالب ما عادش فيه. والمشكلة مكتوب عليها تعبنا. الماتش توا من 9 يوفى 11، ما خرجت وروحت وكذا وصلت لل hostel قول ما ساعة متاع الصباح. قاصص طيارة بلاصة أخرى معناها بلاد أخرى، 6 متاع الصباح، معناها 6 متاع الصباح الجاية هذيك. معناها أنا على أساس نوصل لل hostel ناخذ دمشي ونمشي للمطار. الحقيقة تعرفوا واش عملت قبل خاطر tellement تعبت، تعرفوا واش عملت؟ مشيت قصيت بيه واحدة أخرى لبعد غدوة، فهمتني؟ ومش نفس الوجهة. donc أنا عندي بيه 6 متاع الصباح متاع غدوة، وعندي بيه 6 متاع الصباح متاع بعد غدوة، وأكثرية باش ناخذ 6 متاع الصباح متاع بعد غدوة. الحقيقة خذيت زوز بعديك je décide، معناها ما يمكن غدوة نقعد نرتاح لهنا في ميلانو، وبعد غدوة ناخذوا طيارتنا الثانية ذي نمشيو على أرواحنا. هكا وذاك plan A plan B، اش نعمل؟ هاي هبطوا يسخنوا هاي. 39 دقيقة هاي واحد بلاش. ليتر ليتر ليتر. هاي corner هاي touche. حط. هذه تضيع. لا مش بلانتي هذه، فماش فار. رجعنا للفار، هاي رجعنا للفار. رجع للفار. بلانتي بلانتي. mi-temps ثاني هاي mi-temps ثاني. ان شاء الله شدوا رواحهم هاي. هكا برشلونة تخوف راه في اي لحظة تمركي راهي تخوف. ولا défense كاس مسكرة اللعبة التالي مسكرة تلاين ما يتعدى شيء. برشا، عاد يتعدل توا في لحظة ترجع في ال score. 2-2 2-2 رجعت 2-2. ها؟ ريت في لحظة رجعت، في لحظة رجعت. عادت مركز ثالث برشلونة تو. يجوا يا ستار. بينالتي لبرشلونة. هكاو نحاه، نحاه بالفار. هاي سلكناها، طلعت coup franc عليني مش بنالتي. اما dans tous les cas باش marquer برشلونة، راه باش يوفا 3-2 ولا 4-2 برشلونة. ريمونتادا اللطف عملتها، ملا قلبها عملتها. هنشوف ال coup franc كان هذا ما تمركتش ال coup franc. لا لا قوية ياسر، شدت الانتر ساي ماتت. نستناو في بيبو يعمل changement، بيبو انزاك. استر ربي استر ربي. مركز الثالث برشلونة. هاي دقيقة 88 هكا ونروحوا تو، بيع وروح 3-2. ريمونتادا على قاعدة. كان الجول على مارتين هذيك. انتهت المباراة 88 دقيقة صحيح. الانتر ميتة، mi-temps الثاني ميت. ماشي prolongation. هاي الشوط الاضافي الاول. هاي نازله الانتر، نازله. هاي دقيقة 94. هاي اشواط اضافية برا touche معلق المباراة. ان شاء الله الشارج يكمل لنا الماتش وكا ماتش طويل. جمعة على كميت. هيا صرفك تو، هيا هيا ستانكوفيتش تو صرفيك، هيا ماتيراسي التالي. هيا دقيقة 110، هيا هيا يا ربي، هيا يا رب توس خرج ان شاء الله يا ربي تكمل هك. ملا طرح هو نار، طرح نار ولا طرح مهما كانت النتيجة، واحد تلعب حضر في طرح نار في حقه ولا في حقه. خلص الماتش بالنسبة لي، ان شاء الله نروحوا فرحانين. ماشي دقيقة 117، هاي 3 دقايق الولاد، هاي بضربوا غادي غادي، يضرب غادي يضرب غادي، صرفك حمل دين امه. صحيح صحيح، خو صفرة ما يسالش، خو صفرة. شيء ما يعمل شيء، صحيح صرفك، ايه خرج ديجاجي. دقيقتين الولاد، دقيقتين، هاي دقيقتين. corner برا. هاي 120 صحيح، شوف قداش يزيدنا. هاي دقيقة ولا زوز، 100 زاد، قداش زاد؟ زاد دقيقتين، زاد دقيقتين. dégage هيا خرج كورة صحيح. يا رب يا رب على ركابي يبارك. يا ربي هاي هاي الولاد وقفة باهية التالي توا. متر هاي 6 متر. زفر هاي يزك اهو زفر. dégage هاي هاي صحيح تربح ليك، صحيح صحيح ماشي يا ماشي يا صحيحة ماشي. دقيقة مازال 20 seconds. يا رب يا رب. جبت الطرح ومروح هكا، جيت بالذمه حتى صرفت على خاطر الماتش. ما نفدلكش كان جي انا عامل déplacement. واو الجماهير مروحة والمطر تبخمس عادي يا ودي، فيدا مروحين فرحانين رابحين الحمد لله يا ربي، جينا جبنا الربح. هيا توا النهائي، الطريق الى ميونخ توا. هاي see you في ميونخ my friend، نشوفوا عاد شكون المنافس نتاعنا، باريس ولا المدفعجي ارسنال. شو المترو توا، شو ناخذوا المترو وتك تك باش نمنتجي لكم هذايا في ساعتين وتهبط الحلقة. شتر تك ما محتوى الرياضي لازم ما يهبط سخون sinon يبرد. هاي ما كانش ناكل حاجة من عند الجماعة هذوما خاطر ميت بالشر، هم يخليو كل هذوما ما عاد تحس فيهم توا. وانت مراوح فرزه وخالك تحت الاسواق. احتفالات كبيرة اليوم. هاي المرويح توا. على فكرة الناس كل ترسكي في المترو وما تعرفوا في الجايين كلها جات مراسكه، في المرويح كلها مروحة مراسكه. مسكرين عليهم توا حتى بالصف، ثم نظام على الاقل. هاي الفايدة نروح انا قريب نص الليل تو. في نص الليل مش قريب نص الليل، هذا الوقت تو نص الليل غير درج. فوضى عارمة يلقى كيفاش يصرف معاه مش عارف.